هاي مجموعة جديدة من دشاديش عراقية 2025، كلها فصالات خفيفة وأنيقة. الأقمشة مختارة بعناية تخليج تحس بالراحة طول اليوم. التصاميم تركز على التفاصيل الصغيرة اللي تبرز جمال الدشداشة. موديلات تناسب كل البنات اللي تحب الأناقة والراحة بنفس الوقت. القصات مريحة وتخليج تتحركين بحرية وسلاسة. الألوان ناعمة وتعطي إحساسا بالانتعاش والراحة. الخياطة متقنة تظهر جمال الفصالة وتزيدها تميز. هاي الفصالات تناسب كل الأوقات، سواء للخروج أو الراحة. إذا عجبك الفيديو لا تنسين اللايك والاشتراك حتى توصلك كل جديد. شاركي الفيديو ويا خواتك وصديقاتك حتى يستفيدون كلهم. فصالك علينا دايما مع أحدث الموديلات وأرقاها. استنونا قريبا بموديلات جديدة وأفكار مبتكرة. قولوا لنا رأيك، شنو الموديل اللي عجبك أكثر؟ الأناقة والراحة لازم يمشون سوا، وهذا اللي نحرص عليه بكل تصميم. خليج دايما متألقة وفخورة بذوقك العراقي الأصيل. دعمك باللايك والاشتراك يحفزنا نقدم الأفضل دوما. فصالك علينا عنوان الذوق والجمال.